الزمن. انا رحت هنا وعشت هناك وحرب الافكار في اشتباك، لازم اجيب الكشات ولازم افك الازمات. فتم ظهور الطرق السهله السريعه في اقل من ثانيه، اساليب تانيه لما تبقى الدنيا على رقبتك دايسه زي ما هي عايزه. لما تلاقيك راكب في تربك علشان تيري مع مقاس الدنيا لما تدير، اصل جدوب من بنفسك هيكون في جرح دفعك يكسر لك كل قانون يقابلك يقلب لك طريقك عكسك. ركز الدنيا مساله حسابيه ليك وليها، ان رزقك مش هياخده غيرك حلال او حرام. فصدقني زي ما انا مصدق الكاش اخره ايش عنه ما نستغناش، لكنه ما خلاش لقى مريض عاش. اصلك مسير ومخير، دي مسألة نسبة وتناسب، مع يوم بيتغير. حصلته ما تخليش الغنى في غالب، بص في الاوراق وراقب ورا كل شيء سبب من ربك غايب. بتشقى علشان تبقى مش عارف تهدى، بتحاول ترسى. اصل لا راحة في الدنيا كله شقة، وقوانين الحياة ملهاش تغيير. فامتى لحلمك تلقى براحتك تملى بحاجاتك ترضى. قصدي لو لا طاقة للحمل الفرح اتنسى، افتكر الصبر مفتاح الفرج فيه التفسير. بتحس بحلمك وبتحبه فبتحاول تخطط له، بس حواليك امكانيات محدودة انك تحققه، فبتجربهم ببدل نفعهم وتأقلمهم. ما انت لسه بتعرفهم ومحتاج تفهمهم، ومنهم بتلاقي صعوبتهم لامتلاكهم، فبتسيبهم مع ان غيرهم شبههم فاستنتاجهم. ضغوط نفسية اشمعنى راحت لي وما جاتش ليا، ليه النتيجة الفشل انا عملت اللي عليا. ما تحاولش تستخدم احباطك كبديل للتبرير، احنا سبب مشاكلنا ما تبقى سهل التأثير. غزال الطريق وطويل بحكام بلا قانون، وصعب تعدل لو برصيد كبير من الهموم. فاقف قوم ادفع الرسوم، لانه الحل الوحيد اللي يخليك تستلم اللي بايدك مرسوم. وادي لنفسك مساحة تفهم منك خطاه، واشترط على نفسك انك تتعلم من الاخطاء. بتشقى علشان تبقى مش عارف تهدى، بتحاول ترسى. اصل لا راحة في الدنيا كله شقة، وقوانين الحياة ملهاش تغيير. فامتى لحلمك تلقى براحتك تملى بحاجاتك ترضى. قصدي لو لا طاقة للحمل الفرح اتنسى، افتكر الصبر مفتاح الفرج فيه التفسير. قالوا الغاية تبرر الوسيلة، براءة اختراع لناس مفيش بيئتهم حيلة، ومن عيون الناس كونوا نهر دموع المدينة. وده بسبب ان النفس سابقة بخطوة قبلينا. ليه باصص تحت رجلي وعاجز بلاقي ليه، اللي محتاجه اني عيني وناسي الواجب اني عليه. ما حاجاتك تمثيلية هزلية، والشخصية انتقالية بين مسرحية عاطفية وانعدام المسؤولية. عايشها في اللالا مدمن الرفاهية، ومش هتفوق الا ما تكون عن مكسور النفسية. اصلك عاد لكم من الضعف قوة، وبعد قوة ضعف وشبه، لانه هو الخالق الرازق المجيب العليم الحكم العدل الحكيم مالك الملك العظيم. من وكيل شهيد الحق الهادي الغفار الرحيم، فاوعى في يوم تنسى القدر المقتدر يلي مخلوق من